لا تنسى تقول السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. أيوة، فأنا أحذرك من هذه البدعة النجدية. وهي ماذا يا شيخ؟ هي التي قلتها قبل السلام عليكم. وهي نسيت والله. ما أسرع ما نسيت يا أستاذ. والله أحدكم إذا ودع الآخر ما يقول السلام عليكم، وإنما يقول بأمان الله. أنت تقول هذه بدعة نجدية. أيوة. جزاك الله خير. أنا الطريف أنني ألقيت الأسبوع الماضي على الإخوة موضوع عن البدعة. ما شاء الله، نفع الله بك. سيقولون طبيب يداوي الناس وهو عليل، إذا قلتم أن الشيخ ناصر نبهني. لا لا، عفوا، بس أنت ما عليك إلا أن تذكرهم بهذه البدعة النجدية أيضا. إن شاء الله، التي هي في أمان الله. الأولى أن يقول الإنسان السلام عليكم. أحسنت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيوة هكذا، لأن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقول: إذا دخل أحدكم المسجد فليسلم، وإذا خرج فليسلم، فليست الأولى بأحق من الأخرى. إن شاء الله. وهذه ينبغي إن شاء الله إذا عدت إلى بلدك الأصيل أن تشيع وتذيع هذه السنة لتقضي. كتبكم يعني إن شاء الله تكفي، وتلاميذكم في نجد يكفون إن شاء الله. الله يبارك فيك. لا، لازم تكون أنت من هؤلاء الدعاة إلى السنة. الله المستعان، الله المستعان. نأمل أن نكون كذلك إن شاء الله. بارك الله فيك. إذن يا شيخ، نعم. أنت ترى القصر للمسافرين هنا أو لا ترى القصر؟ لا، الذي يذهب إلى بلد ما وينوي الإقامة فيه لطلب العلم فهذا مقيم وليس مسافرا. يعني نحن مثلا أنا الآن لي 3 سنوات مثلا، وبقي لي ما يقارب 1.5 سنة. لابد أن مقيم ولست مسافرا. هو كذلك. طيب يا شيخ، الحديث لا يمل والأسئلة كثيرة، لكن أدركتنا صلاة المغرب نحن هنا. طيب، إن شاء الله تصلون على السنة ويتقبل الله منكم. وأنا أستودعك الله بالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأزيدك فائدة جديدة، وهي شكر الله لك، أن تقول ومغفرته، أن تزيد ومغفرته. أن أزيد وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفرته. أيوة، لتعمل بقوله تعالى: وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها، فنحن نريد لك الأحسن. شكر الله لك يا شيخ. لكن أيضا فائدة أخرى، أيوة، وهي أنك إذا ابتدأت رجلا بالسلام فلا تزيد على وبركاته. إن شاء الله إن شاء الله. لعل هذه فيها شيء من الغموض. أي أنا إذا ودعتك بالسلام لا أتجاوز كلمة وبركاته، أما أنت إذا رددت عليه السلام زدت ومغفرته. نعم نعم نعم. أظن وضح لك الأمر. نعم، تقول أن إذا أردت أن تضيف مغفرته وتحذف بركاته، أليس كذلك؟ لا، أنا الآن بارك الله فيك، أنا ألست قد ودعتك بالسلام؟ بلى. فقلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المبتدئ بالسلام ينتهي عند قوله وبركاته. نعم. أما المجيب فيزيد ومغفرته. واتضحت يا شيخ. بارك الله فيك. طيب يا شيخ، في أمان الله. إذن أكرر التنبيه. إذا قلت بأمان الله فاستدرك وقل السلام عليكم. إن شاء الله. فأنا أقول إذن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ومغفرته. أحسنت، وإلى اللقاء القريب إن شاء الله. في أمان الله، مع السلامة. والسلام عليكم. لابد منها. غلب الطبع التطبع. نعم. أهلا وسهلا جميعا. الله يحفظكم.